كيقولوا عليا الناس مغرورة وما تتواضعش، ولكن الحقيقة ماشي غرور، راه واثقة. وهاد الثقة ما جاياش من راسي، جاية من إيماني بالله أنه معايا في كل خطوة. فاش كنت صغيرة كنت دايما تنسمع خليك ساكتة، ما تبانيش بزاف، التواضع هو تبقاي صغيرة. وبهذا الكلام تيحاولوا يغطيو بالنور ديالك باش الناس ما يقولوش عليك راه عالي ومتكبر. حتى لواحد النهار فهمت الفرق بين متكبر كيشوف راسو مع الناس، والواثق كيعرف أن الله هو الأصل، هو النور، هو القوة، وأنني غير عبدة، لكن عبدة كتآمن بالله. عرفت أن الثقة الحقيقية هي تكون متواضع قدام الخالق، وأنك تكون شامخ قدام الخلق، وما تبانش تعيش دايما دور الضحية وتبقى كي دايما خايف. ماشي متكبر ولكن واثق، وهاد الثقة هي أسمى درجات الإيمان. ماشي نغطي النور ديالي، ولكن نفتح الستار. فاش تكون ممتن تتعطي وتتبغي وتتحب وتتعيش باسم الله، ماشي باسم الأنا.